محمد حسين اللي هو اخصائي في التغذيه كذلك. مرحبا بك. اهلا وسهلا. لاباس عليك؟ لا حيد يديك حيد يديك حنا حيد يديك على الميكرو باش الناس يكونوا واضحين. صافا دوزتي العطله مزيان، دوزتي الذكرى مزيانه؟ والله لا دازت بخير. اللهم لك الحمد. الحمد لله. اذا اليوم حنا مازال مكملين الحديث ديالنا على الحساسيه ديال الجلوتين. كنشوفوا هاد الناس هادو كنشوفوا التغذيه ديالهم. دونك حنا غنمشيو اليوم سبيسيالمون باش نتكلموا على اشنو خاصهم ياخذوا وشنو هي الحاجات اللي ما خاصهمش ياخذوا. نبداو من عندك. شنو باش بغيتي نبداو؟ ابدا بالحاجه اللي خاصهم ياخذوا بطبيعه الحال. الحاجه اللي حتى باش نمشيو دائما في زراعه الامل، عاد نمشيو نشوفوا شنو نحيدوا لهم. برافو عليك. يلا. اول حاجه كما قلت هو انه الناس اللي عندهم الحساسيه للجلوتين خصهم يعرفوا تقريبا ثلاثه الحوايج. هو انهم يا اما عندهم حساسيه لدوك الغلاف اللي كيكون عند لاغرين، او لا كتكون عندهم حساسيه لديك السكريات الطويله اللي كاينه في لاغرين، او لا كتكون عندهم حساسيه للجلوتين. راه ماشي كلهم عندهم حساسيه للجلوتين اكزاكت، وانما تقدر تكون عندهم حساسيه لوحده في الثلاثه او لا ليهم ثلاثه. وبالتالي اشنو هو الحل؟ وهو انه نحيدوا اللبس الاول ونحيدوا اللبس الثاني، ثم عاد ديك الساعه الا بقى لنا الجلوتين ندخلوا كمحطه ثالثه. شنو هو اللبس الاول؟ اللبس الاول هو دوك لي زانتي دوك لي فاكتور انتي نوتريسيونيل، دوك العوامل اللا غذائيه اللي كاينه في ديك لاغرين ديال الزرع. العوامل اللا غذائيه باش كنحيدهم بسكون ابيل لو ترومباج، بمعنى انه كنشد داك لاغرين وكنبيتها واحد 6 سوايع في هذا في الثلاجه حتى كيضربها واحد الصعقه ديال البرد، ثم بعد ذلك كنمشي نديرها الترومباج كنديرو فين؟ في واحد الماء كنخليها بايته فيه الليل كامل، ثم لغت كنغسل داك الماء مزيان 3 المرات، كنحيد داك الماء باش نحيد منه هادوك لي فاكتور انتي نوتريسيونيل، وعاد كنحطهم شي بلاطو وكنرشهم بالماء باش يتنبتوا ليا. ولما كيتنبتوا كنولي عاوتاني رميت جوج ديال لي فاكتور اللي كانوا يديروا ليا مشكل، اللي هما لونزيم اللي هما الفيتات واللي هما واحد الماده الثانيه. لما كنحيدهم هادو كاملين كتولي لاغرين جيرمي، او اسو مومون لا ممكن نصاوب العجينه ديالي بهاد الخلطه او لا ناكلها ديريكتومون، وغنكون كنستافد من العناصر الغذائيه اللي كاينه فيها. هادو بالنسبه لي فاكتور انتي نوتريسيونيل، وبالنسبه لي زونزيم اللي يقدروا يكونوا كيبلوكيو ليا واحد جوج ديال لي فاكتور اللي كيكونوا في القمحه. ثم كتجيني المحطه الثالثه وهي الجلوتين. الوغ الجلوتين لما كنسمع الجلوتين ما عمره ما كان كيدير الحساسيه. فلما كنا كنهضروا على الخمسينات والستينات ما كانوش كيديروا الحساسيه. علاش؟ لان لاشين ديال الجلوتين كانت يعني قصيره. الان اصبحت لاشين ديال الجلوتين بعد ما درت عليها واحد المجموعه ديال التعديلات في القمح، ولات لاشين ديال الجلوتين طويله الى درجه ان شحال هذه المراه غير الى عجنات بالطحين كيتهرس لها العجينه في يديها. دابا الماكينه كتعجن وتعاود تعجن وما كتهرش ديك العجينه. علاش؟ لانه ولا عندنا هذيك دوك لي شين ديال الجلوتين طوال، وبالتالي حنا غير مهيئين باش اننا نهرسوا ديك لاشين طويله ديال الجلوتين. وفي الوقيته اللي كتهرس كيبقاو ليا طروفه صغار. هذوك الطروفه صغار اللي بقاو ليا مع الالتهابات اللي كتكون عندي في المصران كيوليو يدخلوا ليا ديك الطروفه وكيعطيو ليا ما يسمى بالحساسيه للجلوتين. اذا دابا فاش عرفت راسي بانه قال لك اذا عرف السبب بطل العجب. الوقيته اللي عرفت بان المشكل هو هذا، اشنو هو المطلوب؟ اول حاجه مطلوب عندي هو انني نزول دوك الالتهابات اللي كاين عندي في الذات ديالي. باش كنزول الالتهابات انني كنعطي الذات ديالي كنبومبارديها بالاملاح المعدنيه. والاملاح المعدنيه فين عندي؟ دائما الناس اللي عندهم الحساسيه للجلوتين دائما يشربوا العصير ديال الخضروات باش نرجع هذوك الاملاح المعدنيه اللي هربات ليا من خلال الالتهابات اللي وقعت ليا، واللي هربات ليا من خلال ديك يعني داك لا بوروزيتي اللي كاينه اللي تكونت ليا في المصران الرقيق. وبالتالي لما كنحيد الالتهابات كيولي الجسم ديالي مهيئ انه يقدر يطحن هذاك الجلوتين. وباش غادي يطحنوا كاينين جوج عاوتاني العوامل الاخرى، الراحه الغذائيه اللي هي الصيام. وكل ما صاموا هاد الناس كل ما كيعطيو قوه للذات ديالهم وكتولي عندها امكانيه باش انها تهضم هذاك الجلوتين. ثم الراحه الفيزيائيه.
ياك. والراحه الفيزيائيه وهو انه الانسان يعطي لراسو شويه د الراحه. الناس اللي عندهم حساسيه للجلوتين ياخذوا لهم شويه ديال لو روبو، ينعسوا شويه كثير. جا من الخدمه الله يجعله ما ينعس غير طويل واحد 4 ساعات، واخا ما يديش النعاس غيتكا واحد 4 ساعات الونجي في الناموسيه ديالو. هادو من الاشياء اللي كتقوي ما يسمى هذا الكفاءه الجسميه. وهذه الكفاءه كتخليه انه بعض الانزيمات كتسترجع ليه وكيولي يقدر يهضم ليه هذاك الجلوتين اللي كاين عنده تما. ثم كي ياخذ المواد المخمره. شنو هي المواد المخمره؟ لي برودوي اللي كنسميو لي ليغوم فيرمونتي. اشنو هو لي ليغوم فيرمونتي؟ كناخذ واحد الطاسه بحال ديك فاش كنخمروا الزيتون وداك الشيء، كناخذ واحد الطاسه كندير فيها الخضروات اللي كتعجبني. وكيفاش كتعجبني؟ هاد السيد اللي عنده الجلوتين كيسد عينيه بواحد الثوب وكيشم الخضروات اللي كاين في السوق الموسميه، كيشم الخيزو، يشم الباربا، يشم هذا الحوايج اللي ريحتهم كتعجبو يسيليكسيونيهم ويحطهم، ثم يقردهم تقرات صغير ويحطهم في ديك الطاسه ويديرهم بحال يوجدهم العمليه ديال التخليل. ثم شنو كيزيد؟ كيخوي عليهم 2 المعالق كبار ديال الخل ديال التفاح، وكيشد كاس ديال الماء فيه معلقه كبيره ديال الملحه. يخلط داك الكاس الماء مع معلقه كبيره الملحه ويخويها على داك الخل ديال التفاح، ثم كيعمر هذاك الباقي بالماء العادي، الماء اللي بايت في القدره ديال الطين، وكنخليه حتى كيغرق هذاك لي ليغوم اللي حط في ديك الطاسه. ثم بعد ذلك يسد عليها وكيخليها مده ديال 15 يوم. كتولي واش هاد المواد ملي كتولي محمضه او مخلله واش ما كتاثرش على الامعاء ديال هذا الشخص هذا؟ بالعكس، يعني ان الحاجات ما عندهاش مشكل. جد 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 مهمه. وهذه الطريقه واش فريمون طريقه اللي هي حيت كنخمروا هنا يدويا، يعني ما كنخمروش يعني بطريقه اللي هي عاديه. يعني حنا كنعرفوا ان كاين مواد اللي كتخمر بحال مثلا اولا مواد اللي ربما كترقد بحال الحامض، بحال الفلافل، بحال الكورنيشو، بحال هادو مواد اللي حنا كتقدر السيده انها تصايبها في الدار ديالها. ولكن بالنسبه للخضروات العاديه اللي ربما حنا كنصايبوهم هنا واش فعلا ما غتاثر، ما عندها حتى شي حاجه. كيفاش يعرف انه مشى في الطريقه الصحيحه؟ كيفاش يعرف انه دارها بطريقه سليمه؟ يعني هو الطريقه اللي تكلمنا عليها دابا فيها الخل ديال التفاح وفيها الملحه مع الماء وفيها الماء اللي بايت في القدره ديال الطين وفيها الخضروات. هادو كلهم لما كيكونوا بهذا الشكل هذا اشنو كيوقع؟ تيوقع هناك تخمر ديال دوك الخضروات اللي كاينه في ديك القريعه. والتخمر باش كيكون بواحد النوعيه ديال الميكروبات اللي كتكون جد مهمه للجسم ديال الانسان. هما البكتيريا الحالبيه اللي كتسموا لي بكتيري لاكتيك، وبعد الخمائر اللي هما لي لوفور. والبكتيريا الحالبيه كتعطيني واحد دي بكتيريوسين اللي كتقتل الميكروبات الضاره، وكتبقى غير هي، وهي لما كتدخل عندي للذات ديالي كتعزز القوه ديال الهضم عندي، وكتعزز القوه ديال الامتصاص عندي، وكتسد لي لابوروزيتي اللي كاين عندي في المصران ديالي، وبالتالي كترتفع عليا المستوى ديال المناعه. نعم. وهاد الناس هادو كيستافدوا من هاد المخللات بواحد الشكل عجيب وعجيب جدا. اذا ما نبقاش غير في ديك النمطيه ديال انه فقط الزيتون هو اللي كيتخمر، فقط الكورنيشون هو اللي كيتخمر. دابا كل شيء الخضروات ممكن نخمرها، وكل شيء الخضروات كيكبروا عليه هاد الانواع ديال البكتيريا اللي الان مشات ليا وهربت ليا بنمط العيش اللي وليت كان هذا. ديك الاكلات يعني العشوائيه اللي وليت كناكل كلهم. هاد الناس اللي كيتشكاو دابا بالانتفاخات في الكرش ديالهم، الناس اللي كيتشكاو بقوه كيقول لك انا عندي عسر ديال الهضم، مناش هاد العسر ديال الهضم؟ يعني الاكل غير متوازن. يعني دونك وبالتالي ماشي صحيه 100%. وبالتالي شنو هو الحل؟ هو اننا نرجعوا الماكله الطبيعيه ديالنا، نرجعوا الماكله اللي الجسم ديالنا مستعد انه يتفاعل معها بايجابيه. وشنو هي الماكله اللي كيستعد اللي يقدر هذا يتفاعل معها الجسم ديالنا بايجابيه؟ هو هذو اللي تكلمنا عليه، هو الخضروات المخلله، ثم لي غرين جيرمي. هادو يوميا ياكلوهم الناس ديال اللي عندهم مشكل ديال الحساسيه للجلوتين. ثم لي سوب. لي سوب هادو حتى كيعزز الانسان هذاك كما كيقولوا مناعته، يعني الانزيمات الكفاءه الانزيميه اللي كتكون عنده. لما غتولي عندي كفاءه انزيميه كتولي داك الجلوتين ممكن نطحنه، وبالتالي ممكن انني هذاك المشكل ديال الخوف من انني ناكل بيتزا مع صحابي، الخوف
انني ناكل الشهوه ديال اللي اباز ديال الخبز مع اصحابي. الخوف انني هذاك الخوف خصني نكون ناخذ الحريه ديالي منه. نعم، حنا ملي كنتكلموا على الحساسيه ديال القمح، يعني كنتكلموا على الناس اللي عندهم التحسس من الجلوتين او هذه الماده هذه اللي كنتكلموا على التغذيه ديالها. اكيد مرحبا بالاسئله ديال كل المستمعين والمستمعات على 0522 36 10 36 او 36 05 36. غنرجعوا لكم. مازال حاضر معنا البروفيسور محمد أحسي اللي هو اخصائي في التغذيه كذلك. مازال كنتكلموا على التغذيه ديال الناس اللي عندهم الحساسيه ديال القمح او التحسس من الجلوتين. مازال كنشوفوا شنو هي المواد اللي خاصهم ياخذوا. شفنا انهم خاصهم يقويوا الانزيم اللي كاين على مستوى المصران او على مستوى الامعاء باش هكاك يقدروا يحلوا ويقدروا كذلك تقوى هذه البلاصه هذه. اكيد الناس كلشي كتسنى باش اننا نعرفوا حتى شنو خاصنا ناخذوا من المواد الغذائيه وشنو خاصنا نبعدوا عليه. شفنا في البدايه يعني اسابيع قبل شفنا ان من الحاجات اللي خاصهم ياخذوا بحال مثلا عوض القمح خاصهم ياخذوا دقيق ديال الذره او لا الذره. كاينين حويجات اخرى اللي خاصهم ياخذوا الاشياء الخضروات اللي غنيه بالالياف وغيرها. شنو مازال يعني باش ما نحربوش الناس وفي نفس الوقت نعطيهم واحد البلا اللي خاصهم يتبعوا او يمشيو عليه. صح. هو الناس اللي عندهم الحساسيه السيلياك جينيرالمون كما قلت ما عندهمش الامكانيه ولا ليكيبمون انزيماتيك اللي يقدر يديغرادي هذيك لاشين طويله ديال الجلوتين. هذه خص الاخوان اللي كيتصنتوا لينا كلهم متخصصين وغير متخصصين يعرفوا بانه راه كل شيء كيعرف بانه لاشين دو جلوتين ديال البارح ديال الخمسينات والستينات والسبعينات ماشي هي لاشين دو جلوتين ديال دابا. ماشي هي نهائيا. لاشين ديالها ولات كتكومبورتي بلوس 2000 اسيد اميني اللي كاينه اللي الان حنا ما عندناش ان ايكيبمون اللي يقدر يهضم ديك لاشين بداك الشكل هذا. وبالتالي كيبقاو ليا دي مورسو داسيد اميني اللي يقدروا يهضروا ويدخلوا لي الدوره الدمويه. علاش غيقدروا يدخلوا؟ لان وقع لي التهابات في المصران، ولما كيوقع لي التهابات كتولي عندي اون بوروزيتي وكيدخل لي الدوره الدمويه. ها علاش كتوقع ليا والجسم ديك الساعه كيديكلونشي دي رياكسيون اليرجيك. وهاد لي رياكسيون اليرجيك هي اللي كتخلي عندي المشكل ديال الحساسيه. وكل شيء كيتكلم على سميتو على الحساسيه للجلوتين. اذا كما قلت دائما كنعاود نقولها، كاين عندي مشاكل اللي كتجي في الالتهابات. نحيد الالتهاب هو الاول. شكون اللي غيحيد لي الالتهابات؟ الاملاح المعدنيه اللي كاينه في العصير ديال الخضروات. فهمت؟ لما كنحيد الالتهابات بالاملاح المعدنيه اللي كاينه في العصير ديال الخضروات كنزيد نعطي لو كور ديالي ما يسمى بلا كلوروفيل. ولا كلوروفيل كتكون مهمه خاصه ذاك الميكروب اللي عطاني الثقوب في المصران اللي هو الكانديدا البيكانس. شكون اللي يقضي لي على الكانديدا البيكانس ويرجعوا للحاله الطبيعيه ديالو؟ وهو الكلوروفيل. هو العدو ديالو ولا اللي كاين في المواد اللي هي خضراء. أيوة. لون اخضر. العدو ديالو هو الكلوروفيل والاكسجين. والكلوروفيل اللي كيجيب ليا اوسي بيان لا موليكول ديال الكلوروفيل وكتجيب معايا الاكسجين. وبالتالي كنقضي على ذاك الميكروب اللي كان سبب في ظهور الثقوب عندي في المعده ديالي في الامعاء الدقيقه ديالي. انا حيدت الالتهابات من خلال الاملاح المعدنيه وكذلك الاوميغا 3. غادي كذلك نرجع للطبيعه ديالو ذاك الميكروب اللي كيتسمى كانديدا البيكانس. نرجعوا للطبيعه ديالو، ولما غيرجع للطبيعه ديالو غتسد ليا ديك لابوروزيتي اللي كانت السبب في دخول هذوك لي مورسو ديال الاحماض الامينيه بعد ما تهرست ليا الجلوتين ودخلوا دار ليا الحساسيه. كنحيد هذا المشكل هذا. نعم. ثم كنجدد الخلايا اللي وصابهم الالتهاب سميتو بالاكل ديال الدهون. هاد الدهون منين غنجيبها؟ من لافوكا. الدهون منين غنجيبها؟ من الزبده البلديه. الدهون منين غنجيبها؟ من الاشياء اللي فيها دهون اللي كيقبلها الجسم ديالي. كاين واحد الناس ديال الجلوتين الا كلا الزبده البلديه كدير له مشاكل. ولكن داكشي الناس اللي كنقول دائما يجب علي ان امر من التجارب. نعم. شنو هي؟ كنعرف بان الدهون كتجدد لي البناء ديال الخليه ديالي. وباش غتجدد لي البناء ديال الخليه غنشوف اي دهون اللي كاينه عندي ونقدر نقبلها غنجربها. كنجرب زيت الكوكو، كنجرب سميتو لافوكا، كنجرب الزيت ديال سميتو ديال الكركاع وما الى غير ذلك. حنا غادي نكملوها باش نخليو مازال غنرجعوا لكم المستمعين والمستمعات اكيد. مرحبا بالاسئله ديالهم على سبيل المثال. مازالين معكم ديما رفقه البروفيسور محمد أحسي اللي هو اخصائي في التغذيه كذلك. مازال كنتكلموا على الحساسيه او لا تحسس من ماده الجلوتين اللي موجوده في القمح. بطبيعه الحال كنشوفوا
حتى المواد الغذائيه اللي تقدروا تاخذوها واللي تقدروا تبعدوا عليها دائما. ومرحبا بالاسئله ديالكم على 0522 36 10 36 او 36 05 36. بدينا بمواد غذائيه اللي هي خاصة تكون خاصة ما تكونش. انا من اللي بدا وانا تنقول لك شنو خاصنا ناخذ وشنو ما خاصناش ناخذ، بحال اللي تقول انا باغا نعرف، انا عندي الفضول. لا شنو عطينا دابا؟ عطينا لافوكا، عطينا الدهون. حنا غنمشيو دابا بالفطور. الفطور ديال هاد الناس هادو مناش غادي يتكون دائما غياخذوا دوك لي غرين او لا هادوك اللي كيتسموا لي فرويساك اللي الاصل ديالهم دهني. مثلا المحل الا خديت لاكاجو ولا لي نوا ولا هما الكركاع او لا كناخذ اللوز او لا كناخذ كاع دوك الاشياء اللي لما نعصرها كيخرج ليا زيت. هادو كناخذ حفنه ديال هاد لي برودوي هادو اللي غنزيد عليهم بعد ذلك واحد 7 ديال التمرات وكنزيد عليهم ماء سخون وكندخلهم في ذاك الخلاط الكهربائي. لا بلاتي. دونك حنا واش غناخذوا حفنه اللي تكون مخلطه ما بين الاكاجو والكركاع واللوز او لا وحده؟ كل نهار وحده. فوالا. شحال تقريبا مقدار؟ مثلا اليوم بحال اليوم غناخذ اللوز، كناخذ حفنه ديال اللوز وكندير عليها 7 ديال التمرات وكنزيد عليها الماء سخون وندوزهم في الخلاط الكهربائي وتيعطيني واحد الكاس كبير ديال حليب اللوز. نعم. او كاس كبير ديال حليب الاكاجو او لا ديال الكركاع هكا. نعم. هذا الفطور ديالي. حفنه غنبقاو دائما في ذاك القياس ديال 50 غرام اللي كنا تكلمنا عليه شحال هذه او لا قل؟ لا هادو الناس اللي عندهم شويه حساسيه مثلا الجلوتين وحنا بغينا نجددوا البناء ديال الخلايا اللي تدمرت لهم من خلال الالتهابات. شكون اللي غيجددها ليا؟ الزيوت الطبيعيه اللي كاينه في اللوز، الزيوت الطبيعيه اللي كاينه في الكركاع، الزيوت الطبيعيه اللي كاينه في الافوكا. كاع هاد المواد اللي فيها دهون طبيعيه غتساهم غادي تساعدني على البناء ديال الخليه ديالي من جديد. نعم. نمشيو ناخذوا مكالمات دائما على 0522 36 10 36 او 36 05 36. فاتحه من فاس، السلام عليكم. للاسف قطعت المكالمه ديال فاتحه. حظ موافق دائما على 0522 36 10 36 او 36 05 36. دونك شفنا في الفطور ديالهم ياخذوا حفينه من الفواكه الجافه اللي هي دهنيه. قلنا الاكاجو، الكركاع، اللوز، قلنا كياخذوه وكيخلطوه وكيجي بحال الحليب ديال هاد المواد هذو. والحلاوه ديالو كتكون يا اما بالزبيب يا اما بالتمر، 7 تمرات وكنزيد عليهم الماء وكندوزهم في الخلاط الكهربائي ولا الذوق ديالو لا يعني المفعول ديالو غيكون جد ايجابي على الصحه ديال هاد الناس مساكن اللي كيعانيو من الحساسيه للجلوتين. نعم. نمشيو ناخذوا مكالمه هاد المره حبيبه من فرنسا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. اختي جميله، صافا لاباس عليكم؟ الحمد لله. مرحبا بك. الله يبارك فيك اختي، شكرا لكم الدكتور. الله يبارك فيك. مرحبا. بارك الله فيك اختي، شكرا. عافاك عندي واحد السؤال. واحد صاحبتي مسكينه اللي كلاتو تيحرقها ودارت نورمالمون فيبروسكوبي بعدا ودارت كولوسكوبي ومع ذلك واش باش تعرف بهذا الشيء ولا ما عرفتش انا باش تعرف هذه حساسيه ديال الجلوتين. نعم. اشنو خرجت لها التحاليل او لها هادشي اللي دارت كامل اشنو خرج لها فيهم؟ يقولوا لها ما عندك والو طاغيان. واش كاين شي ماكله؟ نعم. لا بوفر دائما تتموت اللي كلاتو تيحرقها اللي كلاتو. قولي واش كاينه شي ماده معينه كتاكلها هي اللي كتهيج ليها او لا اي حاجه كلاتها؟ باغ اكزومبل غير هذه بالونطون مسكينه تشهات شويه ديال الخرشف، كلات شي شويه الخرشف كانت هتموت. نعم. هذا سميتو اللبن، الحليب، لي برودوي ليتيغ كاملين كلشي اللي كلاتو تيحرقها مسكينه اللي كلاتو. نعم. مرحبا. واضح سؤال ديالو؟ صح. واضح سؤالك. لا حبيبه، مشكوره بزاف وتحيه من خلالك لكل الجاليه المغربيه بفرنسا. واكيد مرحبا بالاسئله ديالكم على 05 22 36 10 36 او 36 05 36. فاطمه من وجده. السلام عليكم. فاطمه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مرحبا لاله. الحمد لله. بارك الله فيك. كي دايره اختي جميله؟ لاباس؟ اللهم لك الحمد. شكرا. الدكتور ديالنا مزيان؟ اهلا وسهلا. على اختك اختي؟ كلشي مزيانين؟ الله يجازيك بخير. ايوا نهار كبير هذا. بارك الله فيك. بارك الله فيك. غير بغيت نسولك يا دكتور، انا فيا الكوليسترول. وي. ايوا زعما لا كليت لافوكا ماشي فيها ميد ما ولا لا؟
مرحبا. نعم. ياتيك الجواب. نعم، دائما في التغذيات ديال الناس اللي عندهم كوليسترول، اكيد حنا كنعرفوا الكوليسترول من المواد اللي كاين نافع وكاين الضار، دائما خاصنا نحافظوا على النافع. مرحبا بالاسئله ديالكم على 0522 36 10 36 او 36 05 36. دونك من الحفينات ديال الفواكه الجافه اشنو اخر خاصهم ياخذوا؟ هادو بالنسبه للفطور ديالهم، وما نكرهش ياخذوا معهم كذلك دوك لي كابسول ديال الاوميغا 3. دابا الحمد لله موجودين الاوميغا 3 في لي فارماسي، ياخذوهم حتى هما كيعاونوا مزيان على اعاده تجديد الخلايا ديال الجهاز الهضمي اللي تم الاتلاف ديالو من خلال دوك الالتهابات ديال الحساسيه للجلوتين. نعم. هادو كياخذوهم منهم ذاتهم ولا خاص مختص في التغذيه ولا شي حد اللي يعطيها لهم؟ لا، هو دابا من الاحسن يكون معاه مختص ديال التغذيه اللي كيعرف سميتو، اللي كيعرف اللي غيتبع معاه لو ريجيم ديالو وغيبقى غادي معاه في سميتو في ليفوليسيون ديال الحاله ديالو الى ان طبيعه الحال ان دائما كيكون وخاصه العلاقه دابا اللي ديفلوبات معنا مع الاخوان ديال الطب، كيكون واحد دابا ولات كما قلتها في واحد المجموعه ديال المحطات، الاخوان كيجي كيعطي الدواء للمريض وتيقول له تبع مع المتخصص ديال التغذيه. وهذا سميتو هذا التآلف اللي ولا دابا الان والله العظيم اللي غيكون هو الطريق السوي اللي غيؤدي بنا الى اننا نسترجعوا الصحه المغاربه ديالنا كاملين باذن الله. نعم، حنا ديما كنقولوا التغذيه ديالنا هي الاساس ديال كل حاجه. دونك الانسان خاص تغذيته وخاص نظامه، خاص ربما جهازه يكون نقي باش على الاقل يمشي فيما هو دوائي. كذلك ناخذ دائما مكالمات على 0522 36 10 36 او 36 05 36. كنزه من اكادير، السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. مرحبا. بارك الله فيكم واخا بعيده. علينا وعليك. الله يعطيك الخير. عندك عندي واحد صاحبتي عندها 45 ans، ومنين كانت هي صغيره وهي دائما عندها المشكل المعده المصرات دائما ما عرفت شنو عندها بالضبط. مؤخرا مشات عند الطبيبه ودات 3 فوا دات اش بي. مؤخرا مشات عند الدكتوره وقالت لها راه عندك مشكل ديال الجلوتين. 45 ans. ودابا بغات تشوف شنو ما عرفتش لي ديتاي، هادشي اللي عرفتها لا ما لي ديتاي ما عرفتهمش. نعم، هنايا واش قالت لها عندك الحساسيه ولا عندك المرض؟ يعني عندك تحسس من الجلوتين ولا المرض؟ لي ديتاي ما عرفتهمش، ما هي صاحبتي لي ديتاي ما عرفتهم. داكشي التليفون ديال الدكتور عافاك باش تتصل به هي تهضر. نعم. دابا حتى الخدمه جلسات منها ما كانت بزاف لا فاتيغ، ما كتقدرش بارفوا كتكون خدامه وكتنعس. نعم. واضح. السؤال ديالو ولا عندك لها اسئله اخرى؟ سي بون. ممتاز. كنزه من اكادير مشكوره بزاف. السيدات كيسولوا على الاصدقاء ديالهم، جميل اننا نشوفوا هذه الرؤيه هذه حتى هي. مرحبا دائما بالاسئله ديالكم على 0522 36 10 36 او 36 05 36. كنحليو بالزبيب او التمر ياك؟ ايوه. اشنو اخر؟ هذا قلنا الماده الدهنيه زائد الحلاوه زائد الماء، خلاط كهربائي غيعطيني واحد الكاس. الا بغيت نخرجوا خاطر كندير شويه ديال الماء، والا بغيت نخرجوا بحال الحليب كندير بزاف ديال الماء، وكنتذوق داك المنتوج اللي غيولي عندي عجيب جدا. نعم. ولو يكون الانسان ما يكونش عنده حساسيه سميتو الجلوتين ممكن ياخذه، فهو جد مغذي. نعم. وجد مفيد وجد بنين، حتى في البنه ديالو ممتاز. هي اصلا ملي كناخذوا بحال مثلا التمر مع الحليب مع الكركاع او اللوز او هذا فريمون كيشبعك وكيعطيك واحد الطاقه يعني على مستوى الذات. هنا هذا الفطور هذا واش خاص ياخذوا دائما بشكل يومي او لا كينوعوا او لا كاينين حويجات اخرين اللي تقدر تعوض الى الناس ربما ما عندوش الرغبه ياخذ هذه الفواكه الجافه هذه؟ واش كاينه شي حاجه تتعوض؟ هو دائما احنا كنقلبوا على الاشياء التي تزيل الالتهابات وحنا غادي نتكلموا عليها، والاشياء التي تعيد البناء ديال الخليه، وهو اللي كنقلبوا على انه خص يكون عندي دهون، وهاد الدهون غادي تجيني من هاد لي تيب دو فروي اللي كاينين. علاش؟ لانهم ناتوريل. كاينه الامكانيه ديال انني ناخذ لا بودر ديال الكوكو مع الماء ديال الكوكو، مع كذلك الزيت، مع يعني التمر او الزبيب، حتى هو جد مفيد للجسم ديال الانسان، وخاصه هاد الناس اللي عندهم المشكل ديال الحساسيه. وهذا كله الى لاحظتي غادي في البناء ديال كل ما تم تدميره، وخاصه لما كيمشيو يديروا لا بيوبسي كيلقاو بان هذوك الشعيرات الطول ديالهم تقريبا ما بقاش، ولاو حنا عندنا بحال الفوطه في المصران الرقيق ديالنا، دوك الشعيرات داير بحال الفوطات. الناس اللي مساكن عندهم السيلياك كيتمحى لهم هذه الفوطه، بمعنى ان سميتو المساحه
ديال الامتصاص كتولي ضعيفه عندهم جدا، وبالتالي كيديفلوبيو هذوك لي بوروزيتي اللي كتكون في الانتستان وكيعطيونا الحساسيه لهذا الامر هذا. نعم. وبالتالي اشنو كنقولوا دابا جا الوقت باش لما عرفنا اذا عرف السبب بطول العجب، خصنا نرجعوا هذوك الفويطات اللي كاينين عندنا في المصران الرقيق، وخصنا نرجعوا العمليه ديال الامتصاص وتولي عندي هذا سلسه، وخص دوك لابوروزيتي تسد باش ما يبقاش عندي هذا المشكل ديال دخول لي بران ديال لاسيداميني اللي كيدير لي المشكل ديال الحساسيه. ودونك حنا باش بدينا باننا خصني نبني داكشي اللي تدمر اللي هما الخلايا. احنا عطينا الاساس الاول وهو الفطور ديالي يكون فيه كل ما هو دهني مبني على هذه القاعده اللي تكلمنا عليها، ثم غندوزو بالاضافه الناس اللي كيبغيو الخبزيات كيف قلتي لي هنايا الخبز ديال الذره يقدروا ياخذوا في الصباح او هذه زائد بهذه المكونات. عطينا سميتو هو من الاحسن يعطلوه واحد شويه. ممتاز. في الوقت اللي غنبداو في هذه العمليه هذه ديال اعاده البناء نخليو الخبز ونخليو الذره ونخليو هذا الشيء كامل ونبداو في العمليه ديال البناء، ومن بعد ما ندوز واحد الشهر نجرب. صح. كندخل في العمليه ديال التجربه كنقول والحمد لله وقيلا حسيت براسي بانه ما كانش عندي ديك الزقوميه اللي كانت عندي قبل، ما كانش عندي داك الاحساس شرف لو قدركم ديك التقيه اللي بغات تجيني و كنقول اذا بدات العمليه ديال البناء. ما كانش عاوتاني كنعطل وانا كنقوم بعمليه التجربه، لان التفاعل ديالي مع لي برودوي سيلياك انا ماشي هو نفس التفاعل اللي غيكون عندك انت. كل واحد عنده خصوصيات، وبالتالي ما يمكن لياش نعطي واحد لا ريليجيون لعباد الله تبعوا هذه الطريقه والا لا. نعم. كل واحد عنده خصوصيات ديالو، وبالتالي كل واحد كيمر بالتجربه، ولما كيمر بالتجربه كيعرف راسو بانه انا راه لافوكا هي اللي غتنفعني وانت راه الكوكو اللي غينفعك. دونك سميتو البناء ديال الخلايا ديالي ماشي هو البناء ديال الخلايا، داكشي اللي كنديروا كل مره كنبدل واحد النوع من الانواع ديال الدهون باش كنشوف فينا هو كيفاش يتفاعل مع الذات ديالي، فينا هو النوع اللي غيتمشى ليا مع الذات ديالي. نعم. وقلنا كنكمل بالاوميغا 3. الاوميغا 3 كيكونوا دي جيلول، كناخذ 3 ديال لي جيلول في النهار، جيلول في الصباح، جيلول في الغداء، وجيلول في الليل. هادو حتى هما كيزيدوا في انهم كيعاونوني في اعاده البناء ديال الخلايا، وكيعاونوني في الانستالاسيون ديال لابون باكتيري، وكيعاونوني في ان الامتصاص تولي عندي ممتاز، وكيعاونوني في ان دوك الثقوب تولي تسد ليا، والا تسدت ليا الثقوب انا داك كنبقى نقول بانه بامكاني مستقبلا ما تبقاش عندي الخوف من البيتزا، ما يبقاش عندي الخوف من الخبز، ما يبقاش عندي الخوف من واحد المجموعه ديال الامور اللي وليت كنحس براسي راه بمجرد ما كندخل في العمليه ديال حيد راه كنبدا بالخبز النهار الاول وكنولي نحيد كل شيء حتى كتولي البانيل ديال الماكله ديالي صغير وضيق جدا. انا ما بغيتش ندخل وليداتي ولا المغاربه ديالنا في هذه العمليه هذه. الجسم ديالنا اللي تري انتيليجون، عنده القدرات والامكانيات باش انه يقاوم، ولما قاوم غتولي عندي نولي نعيش بحال الناس، غير كيولي عندي لو شوا اكليري اترافير ليكسبيريونس اللي كنديرها في الذات ديالي. دونك هنا الاوميغا 3 قلنا دو جولول، ولكن واش يمكن لنا ناخذوها كمواد غذائيه؟ الا كانت كاين واحد المجموعه بحال دابا السردين فيه سميتو فيه الاوميغا 3، كاين هاد سميتو الخضروات اللي هاد الفواكه الجافه اللي تكلمنا فيها الاوميغا 3 غير كيزيد كنعززوا هذاك الاوميغا 3 بهاد لي جيلول اللي تكلمنا عليهم. كاين واحد كذلك واحد شنو نقولوا واش نقولوا عصير ولا هذا غادي نعطيه للاخوان دابا نستعملوا. انت الشيف قول لي بغيتي. احنا دونك كناخذ واحد شويه ديال الخرقوم، شويه ديال الزنجبيل خضر، كنديروا تقريبا في واحد نص لتر ديال الماء، وكنخليه يغلى، وكنزيد عليه 2 معالق صغار ديال الخرقوم بلدي في هذاك الماء اللي تغلى، ونخليه يكمل بواحد الغليان، نزيد ليه 1 دقيقه ولا 2 دقائق، نعاود كناخذ واحد شويه ديال الزنجبيل هنايا خضر. دونك طري كنجبر طري، كناخذ واحد اون بيتيت هذا واحد المورسو ديال 3 4 سنت ونحكها ونحطها في كاسرونه ونخوي عليها سميتو الماء تقريبا نص لترو، وندخلو الفوق العافيه مهيله يغلي، ثم غير يبدا يغلى كنسد على العافيه وكنخوي 2 معالق صغار ديال سميتو ديال الخرقوم البلدي، ونخليه كيغلى فوق راه العافيه طافيه ومازال كيغلى، كنخلي فوقو داك 2 معالق صغار ديال هذا مديال 1 دقيقه ولا 2 دقائق، ثم كناخذ واحد الثوب
ديال موسلين ولا شي حاجه وكندير الداخل فيه داك لو تينوار الشاي الاسود ونحطو في داك الماء نخليه يطلق دوك لي المضادات الالتهابات المضادات الاكسده اللي كاينه فيه كنخليه كذلك واحد 3 حتى ل 4 دقائق ومن بعد كنشد واحد الحامضه وكنعصرها وكنخوي هذاك العصير ديال ديك الحامضه في هذا الخليط هذا ومن بعد كنزيد عليه الحليب ديال اللوز وكنخلط هذا ونبقى نشربه يوميا. نعم. يعني كل مره نصيب كميه ولا هذه الكميه تبقى معايا هذه الكميه ونشربها يعني مره واحده. شنو ستعطي؟ عجيبه جدا للالتهابات اللي وقعوا في المصران بالنسبه للناس مساكن اللي عندهم هذا المشكل ديال الحساسيه للسيلياك. ما كتحلي بحتى حاجه لان سكنجبير ممكن تزيد ليه يا اما الزبيب ولا التمر ولا العسل باش تعطى ليه ديك النكهه ديال الحلاوه. هنايا لا دوز يعني الكميه شفناها هي اللي عطينا لكن واش كتناسب كل شيء وليدات صغار ناس كبار ما عندهاش شي اضرار من بعد على الذات لا هادو كلهم الى شتي سميتو لو جينجومبر مضاد الاكسده ومضاد الالتهابات وغني كيسخن الذات مزيان. الا شديتي مثلا الخرقوم بلدي مضاد جميع الانواع ديال الالتهابات اللي كتكون في الجسم ديال الانسان. الا خديتي لو تي فيه واحد المجموعه ديال مضادات الالتهابات مضادات الاكسده اللي كاين اللي مهمه لجسم الانسان. والا خديتي كذلك لو لي داموند سي لي اللي جد مهم من ناحيه ديال التغذيه ديال الذات ديال الانسان والعسل كذلك راه محلى ومهم جدا. هذا العصير اللي كيتزاد باش كنقوي ونعزز العمليه ديال ازاله الالتهابات اللي كاينه عندي في الذات. كنمشي للظهر الغداء غنشوفوا الغدا من بعد. رفقتك دائما رفقه كل المستمعين والمستمعات اللي يقدروا يتواصلوا معنا دائما على طائف التغذيه. كذلك كنتكلموا على التحسس او الحساسيه من ماده الجلوتين اللي شفنا ان كاين بزاف المواد اللي خاصهم ياخذوها هاد الناس وبزاف المواد اللي خاصهم على الاقل يبعدوا عليها نوعا ما لان كنعرفوا بزاف الوليدات او بزاف الناس اللي كيكون عندهم هذا النوع من الحساسيات واكيد مع العلاجات ديالهم ودائما داخل العلاج ديال الريجيم اللي هو التغذيه ديالهم كيقدروا نوعا ما انهم فريمون ما تبقاش عندهم هذا النوع من الحساسيات غير الناس اللي كتكون عندهم لا مالادي سيلياك اللي كيف قلنا هي ملي كيدير لك التحليله وكتصدق عندك هذوك حاجه اخرى. دونك حنا شفنا معاك الفطور. نعم فطور مضخم صراحه. دونك شفنا ان فيه الحفينات قلنا يا اما اكاجو يا اما قرقاع يا اما لوز. شفنا انهم كتقدر تضيف لهم التمر او الزبيب حتى كنحصلوا على واحد العصير اللي هو حليبي. شفنا كذلك يمكن لهم يديروا البودره ديال الكوكو مع التمر ومع الزبيب ومع الماء الكوكو او هذا. شفنا ان المواد اللي غنيه بالاوميغا 3 او الجولي اللي يقدروا ياخذوها دائما هادشي كله بنصيحه المختص في التغذيه. شفنا كذلك الوصفه اللي ماشي وصفه مي قلنا انها بحال اللي كتلأم او لا شي حاجه من هذا القبيل سكنجبيره ولا الزنجبيل من المواد الغذائيه اللي كنديروها يعني دائما في الغداء ديالنا وفي الحياه اليوميه ديالنا. الخرقوم البلدي حتى هو من المواد اللي ولينا نديروها ماشي غير في التغذيه الجماليه كذلك. شفنا ان تناخذهم تنخلطوهم حتى هما كيضاف لهم هذا المغلى كيضاف تيتحلى بالعسل او لا التمر او لا الزبيب. شفنا الفعاليه ديال الخرقوم شحال هذه على انه ملائم ومضاد الالتهابات وبزاف ديال الحويجات. هنا وصلنا هذا الفطور هذا اللي الانسان خدا قلنا كياخذوا باش يقاد المصران ديالو او باش يعوض الوظيفه المصران ياك. جوج ديال الحوايج كان ازاله الالتهابات من خلال العصير اللي عطيتك الثاني وكان اعاده البناء ديال الخلايا اللي تصابتها الالتهابات من خلال داك العصير الاول اللي كاين فيه داك لي غرين ويلوز ولا لي غرين غرا اللوز والقرقاع وما الى غير ذلك. اذا هاد جوج ديال الوصفات كنحطهم في الصباح ونعطيهم للناس اللي عندهم هذا المشكل هذا. ثم كنمشي للفطره الثانيه اللي هي الغداء كذلك دائما عندي الهاجس ديالي هو انني نحيد الالتهابات ونرجع ذاك الميكروب اللي عطاني لابوروزيتي ماشي تاليه ونقوي من المستوى ديال الكفاءه الجسم باش انه يحلل هذاك تقريبا نهائيا او لا في لو ماكسيموم ديالو هذاك الجلوتين. دونك الغداء ديالي شنو كندير عاوتاني كناخذ العصير ديال الخضروات وكناخذ الفاكهه لان فيها المضادات الاكسده وكذلك ومجموعه ديال الامور وكناخذ الاشياء الشلاضه اللي فيها بزاف الورقيات. نعم الورقيات علاش؟ لانه غنيه بالكلوروفيل اللي غتزيد تعاوني على اساس ان ديك الكانديدا ما تبقاش يسخن عليها الراس وتحول من فورم لوفوريان الى فورم ميسيليان اللي كتقب لي الجدار ديال الخلايا ديالي ديال الامعاء الدقيقه ديالي. غير باش نمشيو خطوه بخطوه. دابا حنا عطيناهم الفطور بالتاويل ياك وتا الغدا نعطيوه بالتاويل. الله يعطيك الخير. دونك نمشيو بكل ماده اشنو خاصهم ياخذوا هاد الناس هادو.
عندهم كنبداو بالتفصيل ديال الفواكه. اي نوع من الفواكه؟ اي نوع رقم واحد. ولكن من الاحسن ياخذوا الموسميه. وفي الموسميه انا دائما ولات عندي قاعده يسدوا عينيهم ويشموا هذوك المواد اللي كاينه، الحاجه اللي فيها ريحه زوينه وعجباتهم والذوق ديالها وعجباتهم يخليوها سيليكسيوني، ومنها يبقى يصوبوا الوجبات ديالهم الغذائيه. ممتاز. اذا وكناخذ كذلك العصير ديال الخضروات. وهذا العصير ديال الخضروات مكون اساسا من داك يعني يقدر يبدل، ولكن هذه انا من الاحسن يبداو بها هي الاولى لان جد مهمه. البطاطا الحلوه والباربه والرمان والسكينجبير والخرقوم بلدي، هادو لي زيليمون دو باز. ولا بغى يزيد عليهم حوايج اخرين ما كاينش مشكل. علاش؟ لان هادو كيلعبوا دور مهم جدا في انهم كيعزوا الجسم بالانزيمات اللي يقدروا يعاونوني في لا ديغراداسيون ديال داك الجلوتين. نعم. هنايا في البطاطا الحلوه والباربار الرمان السكنجبير الخرقوم واش كنطحنوهم مع بعض، يعني كنعصروهم مع بعض او لا كل وحده بوحديتها؟ سونتريفيجوز كاملين مع بعض يتخلطوا. كناخذ واحد مثلا سميتو نص ديال بطاطا حلوه، وكناخذ باربه بالورق ديالها الا كانت بيو، وكناخذ يعني الرمان تقريبا كامله هذا نفرتها ونحطها في سميتو في سونتريفيجوز. وكناخذ واحد لابيولب الا كانت خضراء، او لا كناخذ معلقه صغيره الا كانت بودره وسميتو، وكناخذ 3 سنتيم ديال السكنجبير. هادو كلهم كندخلهم في لا سونتريفيجوز وكيعطيني ان جو اللي كنشربو اللي غادي يلعب دور ديال هاد الامور اللي تكلمنا عليها. نعم. ملي تكلمتي لي قبيله على الفواكه الموسميه كاينين بزاف. هنا كاين حتى خضروات اللي هي موسميه، بحال مثلا الوقيته ديال كيف سمعت البارح الوقيته ديال البطاطا قصبيه، القوق، السفرجل. هاد المواد هذه واش هي نقدروا نزيدوها كمكون او لا خاص ضروري نكونوا دايرين البطاطا الحلوه والباربه والرمان السكنجبير والخرقوم عاد نضيفوا عليه خضره من الخضروات؟ لا، هادو يكونوا اساسيين. ثم الا بغيت نزيد عليهم شي حاجه غير هو ناخذ العصير اللي ماشي نشربوا والنفس ديالي تسد ليه، لا نشربوا. وانا كنتمنى فوقاش عاوتاني نعاود نصاوب عصير واحد اخر، لان كاين شي ناس شي وحده اللي كيقول لك ودي راه داك العصير اللي صوبناه ما جانا كله مر ما صراحه راه مذاق ما يكون في شكل، يعني هنا واش كنحليو بشي حاجه ولا الا خديتي ديال الرمان دوقيه وديك الساعه غتطرطي عليا. تخيل تجربه دونك عجيب. لا الرمان هو بوحديته زوين، وسورتو داك البطاطا قصبيه اللي الكولور ديالها من الداخل برتقاليه، راه كاينه غير في الشمال، مالوغوزمون ما عندناش هنا في الداخل. ولكن كنتمناو كل حاجه توصل كل شيء الناس يستافدوا من كل الخضروات اللي كاينه، لان كنعرفوا ان الخضره ملي كيجي الموسم ديالها تبارك الله كتوزع على المغرب كله. صح. بلادنا جميل وفيه بزاف ديال الخضروات، خاصنا الانسان يستافد من كل خضره، ما يقولش ان هذه ما بغيتهاش او لا هذه ما تعجبنيش. نستافدوا لان كل خضره تعطات الا وعندها بزاف ديال المكونات اللي كتنفع الذات ديالنا. مازال غنكملوا مع البروفيسور محمد أحسين لان مازال خاصنا نشوفوا باش غنتعشاو بطبيعه الحال، وبزاف ديال الامور رفقتكم بعد ما غنسمعوا